كنقولوا حنايا اليوم جينا على جينا المطالب ديالنا كنكرروها، كنقولوها وما كنسكتوش عليها. فهاد الزمان ديال السكات اليوم ان شاء الله كاملين بينا حنا واقفين هنايا كنتسناو الشباب يجيو السياسة ديال كاساباروسا باش نعاودوا مع بعضياتنا بلينا كذا مساحة التغيير. كنقولوا للنساء كنحيوهم تحية كبيرة، النساء اللي كيحضروا معنا دائما كنحيوهم امهاتنا، كنقولوا لهم شكرا للامهات ديالنا، كنقولوا للنساء ديالنا والاخوات كنقولوا لهم شكرا. علاش كتاخذوا مع الرجال ديالكم ومع خوتكم ومع ولادكم؟ العيب هو تفرضوا برشلونة، العيب هو تسمعنا برشلونة ومدريد ما يسمعوناش المطالب. هذا هو العيب، هذا هو العيب. مرة نربح المنتخب الشعب كامل، المنتخب علاش؟ الشعب فرحان المنتخب ديالو ربح له. حنا ماشي ضد هذا الشيء هذا، حنا كنزكيو هادشي. الحق كنقولوا راه بلادنا ناقصه ماشي من المنتخب، بلادنا ناقصه بزاف، ناقصه الصحة، ناقصه التعليم، ناقصه السكن، ناقصه الحرية التعبير، ناقصه الاعتقالات اللي كيعتقلوا الطرف، يعتقلوا المواطنين. احنا علاش ربحنا؟ ما لا اسمع لنا ذلك. احنا الكرامة ديالنا في الدنيا، وهذه الكرامة كنحافظوا عليها، ما نخليوهاش شاطروا بحال انا ولا الخيرات. هذه الكرامة كنقولوا اليوم الشعب القوة ديال الشعب. علاش كنشوفوا هاد المجمع هذا وقع؟ طبعا الناس كيقولوا قليل، الناس كيقولوا قليل، فكنقولوا من قلة كنجيب صغير. حنا اول رجاله كنا تيجي القهاوي، حنا اول الناس ربي بحالنا. فكنقولوا تحية الشعب يريد إسقاط الفساد، الشعب يريد إسقاط الفساد، الشعب يريد إسقاط الفساد، الشعب يريد إسقاط الفساد، أمام ذيك الناس نعرفوها أمام ذيك أنها لدى الشعب لدى إلى طنجة غتكونوا مع بعضنا كاملين. Thank you.